الفلت دكتور تيدروس أدحانو بزعو أنا بأي أندبت أو زي مدرخ زي تناجيرة مودة بتعمل كشجري يكون دعم بهم تقولنا عن فولتو قدم كبيلة في تجري من تجري تعنا ناي وعلو عويل بهال 10 ملقمته إلون أمنا بهاجر درجة ناي بتعنا مينيستر قد سيلون بناي وزع قداي مينيستر بمخان لإثيوبيا عبيتي تجوارات ملكنا وانا عبيتي وزيتاتون لمسة أفتو عبيت ناي تعدي بتهزل اللطولي خونت بتشعيت النورتو ناي وعلى الخونة contribution للوعيو بدحريو أم بل 7 عامت حفشاوي جواي ودبت عنا علم ناي علمنا ناي تعنا وانا دايركتور خوينو وتمريسو لحمشت عامت قلقيلو تمساسالي أم بل 7 حمشتي ناي ودبت عنا حفشاوي جواي لخال أيزور تمريسو لعالم أب تعنا ناي وعلو الخونة عوي 10 لا جوار لقنا زي كأيو أب ميشيغان يونيفرسيتي ناي توماس فرانسيس ميداليا أب بابليك هيلث أو عالمنا عوي كونتريبيت لجوارة تواهيلو أوارد تواهيوه مارش إسرائيل سلستي مالتي ذا أوارد زيون $50,000 كونتلو زي لديتات لدكان ستيو تجراي كوعل اللي يقبع دحر موال سلسته تكالات أب تجراي تماريزان بعتنا بيلو تسرح كسرح دحر موسان لو ما عنتي محبر النوتات للنوتاتي محبر دكان ستيو تجراي اتو لجنايو هافتي لاف سرح لموعل مدلواتن وديين بتكبرا لاتي على خونتات سلاللو السو كلير لمجوار انت خونتلو بوجن محبر النوتال النوتات كافت 50,000 16,000 600 ساي 600 ساي شوعتي دولار ويم لابناينا قرش غيرتلو خللتنا 6 مليون قرشي بمركاو مس بيرو قداي دك انستيو بمرددا أب كتما انتيجو مستللو صقم ناي دغفت تكالات افتو اكوابي بزي مهلايو تتحيزو او بممرا 35 دك انستيو لاب سرح كاتيا لغبر مدلاوات وديا لاب تغبرا تدالي الله مالتيو دكتور تيدروس لغبرلنا دغف بسم اديتا تግራይ هزون مسغانا قربنا يكون دا انبر نايدتات تግራይ صقم مستهزي ابز كلل خوين نسرح لنا تكالات انه وللنا دغف امزو كاب بحري بچلفا لبال عينت سلالخونه تطناخيرو عالم كله قلاحتا هيو صقمن فتحنا لاب لمعات انشغاغرلو منجد كون كله صعرك يغبر لا تمننا دكتور تيدروس ون صاويتنا زي ابيلت لجمرو أتناخيرو خدي كدقفنا صاويت لمقرابيو يغنيلي دكتور تيدروس امتاشو زبلو بدمر افتنا يطعنا تግራይ كابيرو حلفت عنا كساوناي دوليتشو دايركتور زلو سرحت بملو اوناي حزب طعنا ماخل غيرو زسرح طعمنا خورو نفتو مرحين ايو بفلافت تግራይ ناي بيرو طعنا سرحتي ماخل غيرو ماخلو سرحت لهم بيرو حلافي عاوزنا يطمر طعنا سرحتي ماخل تغيرو طعنا ناب حزب كقرب ناب اديتات كقرب ناب طابياتات كقرب اديتات بقربا غلغالوت كرخوا ناي طعنا خنتات كردا مكلخال ماخل زغبره بوليسي ناب حزب خسرت اديتات كوننو زغبرو صعري بعالم بركي زناي طمر طعنا سرحتي زلعاله تمكرو نهاجر يخون نخالوت علامات زلعاله تمكرو زخونلو ناتو زنبره بركتو حزب تግራይ زيرسعو يمالتي ازي خمزلو خوينو فتناي
ውድብ ጥዕና ዓለም ዳይሬክተር ኮይኑ ክሰርሕ ተለውን ተዘጋጠመና ዘይተሓሰበ ኩናት ኣብ መላእ ዓለም ትናይ ህዝቢ ትግራይ ኩነታት ብዘለዎ ኤክስፖዠር ብዘለዎ ዓቕሚ ማእኸል ገይሩ ድምፂ ህዝቢ ትግራይ እናኾነ መፅኡ እዩ ድሕርቲ ኩነታት ንእሽተን ተነፃፃሪ ሰላም ዝተረኸበውን ተንጥዕና ትካላት እግሪ ክተኽላ ሓገዝ ክረኽባ መድሓኒት ክረኽባ ዝተፈላለዩ ሓገዛትን ስራሕትን ልክዕ ከምቲ ንኻልኦት ዝገብሮ ሓላፍነቱ እናተዋፅአ ዝመፀ መራሒ እዩ ዝብል እዩ ዘለኒ እዚ መሰረት ተገይሩ ከምቲ ዓንቶይ ዝግለጽ ዝነበረ ኣብ ማቺጋን ዩኒቨርሲቲ ብናይ ስኩል ኦፍ ፐብሊክ ሄልዝ ማእኸል ተገይሩ ብቶማስ ፍራንሲስ ኣብ ዝተኻየደ ናይ ሽልማት ስነ ስርዓት ብዝገበሮ በርክቶ ብዝነበሮ ናይ ጥዕና ዝተዋፅኦ ማእኸል ተገይሩ ናይ $50,000 ሽልማት ረኺቡ እዩ እዚ ኣብ 2023 ዝተዋሃቦ ሽልማት እዩ እዚ ሽልማት እዚ ድሕሪ ናባና በፂሑ ዘሎ ድሕሪ 3 ዓመት እዩ ብዙሕ ፕሮሰስ ሓሊፉ ማለት እዩ ቅድም ኢሉ ባዕሉ እውን ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ገሊፅዎ ነይሩ እዩ ሽልማት እዚ ኣብ ትግራይ ንዘለዋ ጾታዊ መጥቃዕቲ ዝበፅሐን ደቂ ኣንስትዮ ሽልማት ይኹነለይ ንኣታተን ንምሕወይ ይኹነለይ ኢሉ ገሊፅዎ ነይሩ እዩ እዚ ድሕሪ 3 ዓመት ኣብ ኢድና በፂሑ ኣሎ ከምቲ ዝተባሃለ 50,000 ንሰለስተ ትካላት ተመቂላ 16,666.67 እያ ናብ ናህና ናይ ኢትዮጵያ ቅርሺ ክትቅየር ተላ ናብ 2.66 በፂሓላ ማለት እዚ ንምንታይ እቲ ናይ ባንክ ኣፈላላይ ስለለለዎ እቲ ናይ ኤክስቼንጅ ሬት ሲ ካብ ባንክ ናብ ባንክ ስለዝፈላለ ናህና ንእሽተን ናይ 2 ቅርሺ ወሰኽ ኣለዎ ኣናማ ምስካት ተኸሉ ከዓ ውሱን ናይ 2 ቅርሺ ቀነስ ኣለዎ ካብ ባንክ ናብ ባንክ ስለዝፈላለ እዩ በፂሕና ኣሎ ኣብ ኣካውንትና ኣትየሎ እዚ ክሓስብ ተለኹም ዶክተር ቴድሮስ ትግራዋ እዩ ኣብ ትግራይ ዘጋጠመ ፀገም ይፈልጥ እዩ ቤተሰቡን ኣብ ትግራይ ኣለዉ እዮም ከም ውልቀ ሰብ ንቤተሰበይ ክብል ምኽኣለ ነይሩ ከም ውልቀ ሰብ ዝተጎድአ ዝተሳቀየ ግፍዒ ዝበፅሖ ቤተሰብ ኣለዎ እዩ ልክዕ ከምቲ ትግራዋይ ዝበፅሐ ማለት እዩ ግን ድማ ኣዴታት ትግራይስ ኣዴታት እየን መናእሰይ ትግራይ ደቀ እየን ስለዚ ኩሉ ህዝብ እዩ ብዝብል ዋላ ትንኣስ ታዝረኸባ ሽልማት ኣብ ዝተፀገማ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ዝተጠቕዓ ደቂ ኣንስትዮ ዓቕሚ ዝፈቅዶ ኩሉ ግዜ ዝሓስበን ምዃነይ ከስታውሳ ዓቕሚ ሕፅረት ተዘይኮይኑስ ዘስታውሰን ዝዝክረን ምዃነይ ከስታውሳ ብዝብል ሓሲቡ እዩ እምበር ዝሕገዝ ቤተሰብ ስለዘይብሉ ኣይኮነን እሞ ስለቲ ከምዚ ዝበለ ሰናይ ተበግሶ ሓሲቡ ሰናይ ሓሳብ ሓሲቡ ናብ ትካልና ናብ ማምስና ፎርማምስና ናብ ማሕበር ኖታትን ናብ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ትግራይን ዝለኣኾ ቅርሺ ብሽምተን ተጠቀምትን ብሽም ክልተና ትካላትን ክብረት ይሃበልና ይቀኒልና ክንብሎ ንፈቱ ማለት እዩ ካብዚ ቀፂለ እቲ ሕዝውን ዘሎ ፀገም ኣብ ትግራይ ክንርኢ ተለና ትቅድም ኢሉ እቲ ብኩናት ዝተኻየደ ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ዝበፅዐ ግፍዒ ብጆኖሳይድ ኮሚሽን ሳይንቲፊክ ብዝኾነ መንገዲ ተፀኒዑ ኣሎ ተመረዳእታ ኣሎ ሳይንሳዊ መረዳእታ እዩ ዋላ ንሕና ከም ማሕበር ትፀገምስ ካብኡን ላዕሊ እዩ ዝብል እምነት ኣለና እዩ ግን ኣብ ዝተፀንዐ ኮይና ክነውግዕ ስለ ዘለና ታምድፋር ጥራሕ ወሲድና ታምድፋር ጥራሕ እኳ ወሲድናስ ብዕስለን ብውልቀን ዝተደፈራ ደቂ ኣንስትዮ 152,108 እየን ኣብቲ ፅንዓት ተቐሚጡ ዘሎ ካብዚአን ቢሮ ጥዕና ዝሓለፈ ዘቕርብዎ ዝነበሩ ናብ ጥዕና ትካል ግልጋሎት ረኺበን ዘለዋ ክሳብ ሕዚ 7% እየን ስለዚ ክንደይ ዝኣክል ኢና ሸኽሚ ተሸኪምና ዘለና ክንደይ ዝኣኽላ ደቂ ኣንስትዮ እየን ሕክምና ዝፅበያ ዘለዋ ክንደይ ዝኣኽላ ደቂ ኣንስትዮ እየን ሓገዝ ዝፅበያ ዘለዋ ዝብል ክንወስድ ተለና ከምቲ ዓንቶይ ኣሸናፊ ዝገልፆ ዝነበረ ዓቕሚ ብዝፈቐዶ ፋሕጠርጠጥ ንብል ኣለና ኢና ዓቕሚ ብዝፈቐዶ ክነሐክም እግሪ ክነትክል ንኸዶም ስራሕትታት ኣለዉ እዮም ምስቲ ፀገም ናይ ትግራይ ግምት እቲኻ ግን ገና ኣጀመርናዮን ምባል ይከኣል ማለት እዩ እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ድማ ህዝውን ትጥቃዕት ኣይቋረፀን
يقصل له إذا كم زيلنا هالوا هزون عديتات تجراي سلام لمعتني ينزل ليا خمس ولو هزون دليت عديتات تجراي سلام لمعتني قند ما هزون أكبد شنكن أكبد سقعتني ينزل له هذا كنسي تجراي هزون عف سلام أو خناتات يكون ننزل لنا بكل مداي أشجر مكرايا ينزل لنا مالتي سلازي إذا أجمع زي علم كفلت لنا هزون هزو تجراي بفلاي دم مارك أنشتي تجراي سلام اللي معتني تمنيتن كويناته زخون وان تمني إني يفلتان سلازي هزون زنت على لزول حرجة بسلامة ومن قد خفتح دكتور تيدروس بزلوا علما وفلطن بزلوا بقعتن دمت خوخنا النهم قدموا مال اختقاح اللي في دلي كهال أيد ما زت أجمع زي كنفتح تخينا أنا إحنا صفرنا خلينا تازمت تازر خذنا يا قرشي نافتن دك أنستي خنا بتصح حلفنت كنوسدينا حلفنت بزلوا من قدينا نسرح زلنا هز خم محور زمت يا زلا قرشي نربع دك أنستي مخنياتو نحنا سيف هوسات لنا محكمة ما أخلات لنا سلازي أفت محكمة ما أخل قلقالت زرخ بعدك أنستي سلزلوا أنا كالي سلت أنا سلزيد لين سلت أنا وسيدنا اللواء كل ما دا يحكمنا وسيدنا اللواء سلازي نأتاتن زقرشي خنشين شنات الله نربع دك أنستيو قرختت كلنا آيات ولي بتا ستاندر بتا مينيمم ستاندر نحنتي قوالن ستيتس السان حموشتن شح إنا خنهب بس السان حموشتن نربع دك أنستيو تأخل لنا آيات سلازي زيا بسرعات تمل ملا ودينا وين أورد بإجنا زلوا ليست سلازقنا ناب حساب قطرن أتاو غيرنا ناب سرحتن ككتاتلا حتصير أورنتيشن زاد اللي تخوينه حتصير أورنتيشن هنا أسرحون تختاتلنا صرح أسرحتن زمز أوزلوا على وطنون أسعبنا ريبورت خنقبر مقانا ون بزقات أمزين مقلاتيو قندما هزت تصقم بتعمل سفح سلازقنا حزب عالم يكون قبرت سناي علامات نزيو قمت زقتو حاجز كبركتو كوانا نلعلي أدفوكيت ناي مقبار ناي تدمات إنه عقمس لزلوا دكتور إزمال اختزي وسيدو ناي أدفوكسي صراحة تخسر حلنا حاجز نرخولو من قدري خمتشاتشي تعرخ قبر بزقات أمزي مال اختي نمحلافيو سلاتس تقبر لنا حاجز جن بشمتن تتأكمتي خبرتي هابلنا يغني لنا خولي فطي يغني لي كبر دكتور تيدروس أدحانوم ياو أبتقرأي توليدهم أبتقرأي عويم تماهيرهم كم تقرأواي طرح زي كونس كم نعلم مهور تحسب تغيرو في الليل ما بوميات عنا نزي زي محلولو مويا أخبيرهم نحويت دك سوات سرحو زلو بتجوار زقلقلو زلو ياو مرأيا ودك سوات كحاويو بستمهر كلو مويا قالك أخبيركا عنا دكتوريت انت مرقون طلوس نقولو بزي فلالاي قلقالوت كبيز بالقال اتيوم نتقال نسو دم حزي او علمنا تجوار وزلو ياو مهور يوم سلازي كبري نادا زقبؤهم مرحينا مخانم نمقلاص يفوتو ياو زي استوهابا دماتي دق انستو تግራይ فلاي يفت كوينات يفلطيو لعل 120 شح لعليون بكل منقدي محسيت بصحون طقعت بصحون كل عينت صقم ابرسين كاب يلنا جمير كسب باكل سفيح زبحال معميو كعت صقم بصحوني سلازي ياو نوعلي كيولو جن دقنستي تግራይ سلام لمعات فتح دليتين سلازي تنستصقما دقنستي انتن اسات خخلو زخيل كحجزلن خابزول علامات توقيسوم نحويت دقنستي تግራይ كخون از شلمات زي بشموم ناب تግራይ مصيو تنستطع دقنستي كحاويا زغورو ايانا مرحينا يوم سلازي بشوم تجارد كأنستيو بخلن تجارد كأنستيو ياو كم بيرو قداد كأنستيو كم مسجن يزدلي
كأو كم تستهل زغرش زخمة تخلو علام اللو حاوين بإيكونومي تزركها بإيكونومي تنقص مدلات الفتيران نقدميت خدالة زخلها زحاوية تجارو إيو برجس كرر أخلتي كرشي كمت عنتو زقل زنوارن اشتي كخوني خلي جن اشتي دم ما يكونن بتحز زلو نايت تجرا كنا ترينا تجرا حزونا وكبا بعصوها أبصلح توص أنت تيازلا تمالي عاول الزارة ونورا دمص طيت حزقة سايلنت قينو مالت دمص فيه جن دم ما تجارو ياو نايت فقط كناتات نحلف كم زلنا يفلطيو مس قرشنا مس غنزبنا مس نبرتنا مس كله كلتنا تعاصينا ياو اب كندا لعل 6 عمت زبل حزب لنا ناو دق انستينا حصانات كتمصو خلخا خاتي صقم عزي مريرن كفؤني ስለዚህ ታይን ማሊዩቲ زي حزي ابز حز غزي دزوسانه زوسينم استخبروا كبر دكتور تيدروس أدحانم زين توصل انتلو تناي تجري صقم عريم سلاس فلطو كافت خباون عاويم نتخونت انت حليفه تجري افتمر 10 شعات تغعزو قالسون دق انستي تغارون مننتن نخبرن تنبدق مستوت ود تعتاود فعز خطتا غبن فصيمن تنبغزا زنبرا دما تقاليسن دجن كوينن ياو نتلمعات امصين أفسناي تنا 17 عمت قعزو تتقمت زخونا لغزي حليفن قندم حزاو زي تحسوا اوان كعا ياو كم هاجرن طفات تبينون حزبو نفت ناي مكرا صقام يحلفا زلوا تغارين سلازي حويت يدلين لمعات يدلين عبيت يدلين تتقمت كخنا ايت تصويت تجبر جن حزي كوم ايكوننت خنت زيرو عرسخا تحو عرسخا خا زلكا ስለዚህ ንخبر ያና ዓብይ ክብርን መወሳነ ለና ብሽም ተጋሩ ደቃንስትዮ ታዝመጸት ቅርሽ ድማ ከም ተስተሃለ አፍታ ሕዝክ ተሰጋግር ትኽእል በንእሽ ተቅርሺ ሕዝብ ሙያ ከተሰጋግር ትኽእል ነታ ዘላ ጸገም ያው ስልጣናታት አፍሴፍ ሃውስ ይወሃበለት ናይ ደቃንስትዮ ከም ትካል ፎርማምስ ፎርማምስ ታይሰርሐሎ ይፍለጥዩ بعبي أخا محور دقنستي تجري دما سفيح محاور زلوا سفيح أودادوا زلوا كساول معات كجلة بسرعة مرح زلوا نبار محبريو بزحد دقنستيون عقم زات ريالو محبريو ولا حزب بستفلا لي من قدس علاتنا أبقى كنسرح لنا يلم ترواريو ودابتنا يوعل صقمات هالوجن حزبون أي موتن توداوي يغطس لي زلوا يسرح يزلوا سلز بزحد استطاع دقنستيو أبسيف هاوستات اللو نزيئن ناي مدقاف نزيئن مجمراك حاوية حسن كفلطة زقبر سرحت له حاوية عندما خواص أخلوها دما تازركاوا أفسفل على قبرت سنة تزركاو قرشخة بتازن أسد نسان خلق أزخل عقمي نتزلون ناي أكل بقعات نز أكل دلون نتزلون برك حوية مسارات تغيرو اقرنا متكاس رحتون استجمر له سلازي زازركاوا زهاونا قرش دما حزون تواديدنا ኣብ ሕወት ደቀንስትዮ በአንጻር ተዘጽሐና ጸገም ሰፊሕ ተጸገምና በዛ ቅርሽ እዚ ኣይትውዳን ግን ድማ ታዝርካ ቅርሽውን ወደ ዓዊት ኮይና ሞዴላት ንፈጥረላ ዕድል ስለትህሉ በዚ ኣቢልዳ ያው ሰፊሕ ስራሕቲ ይስራሕ ዝኽእለሉ ኩነት ምፍጣር ስለዝከኣል ተኻኢሉን ይስራሓሎ ስለዚ እቲ ቅርሺ ኣብ ማዕልኡ ከም ዝውዕል صباح زحوا دقنستي بشم دكتور تيدروس أدحانم إيلان كزاروال زخل عدل نفطرلو دقيفنا خم مرار حنحناون نزن دقنستي زين كنحوي إيكونوميكالي نقدمت خدال زخل مدلادل كنفطر قبونا سلزخنا كم تعنتو أي تشنف الزولو زنبرة ያው ታናይ ማምስ ፎርማምስ ናብ 35 ዝኾነ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ እንትጮማ ኣኸል ዝገበራ ስድራ ስዋኣት ጸገም ጥቃት ዝበጽሐን ደቂ ኣንስትዮውን ደቀን ዘሰውኣ ሰውተን ዝሰኣና ዝግበአን መጥቃዕቱን ዝበጽሐን ገሊአን ኣሲድ ፈሲስዎን እውን ብጣዕሚ ዝተሸገራ እዚ ብትናይ ሕይወት ስራሕ ተሰሪሕለንስ ክሰርሓ ዝኽእላ ከም ዝኾና ክሳብ ታሕቲ ኸይድና ከም ቢሮ ደቂ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ተዋዲድና ክንሰርሖ ዘለ ዝግባእ كيدنا تنايم الملان نايم الدقافن سرحتي مخنياتو لو قرشي بناين طلبقع غازيين وي دورهو غازيين وي سامنا مفرايت وديبن
ድጋፍ ተዘይተገርለን አጆኹን ተዘይተባሂለን صح ዝሰጋገራሉ ዕድል ንእሽተይ ምስራሕ ስለዘድሊ ኣብዙውን ከም ዋኒን ሒዝና ያው ንሕና ወንት ናይ ምድጋፍ ስራሕ ከም ንሰርሕ ዋኒንና ከም ዝኾነ ካፍቲ ምልመላ ጀሚርና ፍትሓውነቱ ተንዝግበአን ደቂ ኣንስትዮ ዝብል ስራሕ ትርኢና ናብ 35 በማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ከም ተስተሃለ ናብ 40 ዝኾነ ደቂ ኣንስትዮ ስለዚ በተናጸል ሓደ በይኑ ማመስ ፎርማመስ ማለት ገዛዕዮ ወሲድ ወይ ጉዳይ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ወይ ጉዳይ ደቂ ኣንስትዮ ወይ ወሲዶ ይኮነን ናይ ተጋሩ ጸገም ሰፊሕ እዩ ሰፊሕ ስራሕ ዘድልዮ ሰፊሕ ምንባብ ዘድልዮ ስለዝኾነ ኩላህና ተወዲብና ያው ክንመርሖ ስለዝግባእ ከም ተስተሃለ ወላ ውሕዳት ይኹና ግን نتزلنا أتجمع صوصنا كخيد سلز خيل حزون دقيمة دكتور تيدروس أدحانم يقدني لنا خبل يزدلي أزخول تلو خدمة كم تستاهل العلم 100 عسران يقصلون يزلوا تقعدك أنا سيف تقرأ حزون كحاوية زجبان كدقفة زجبان بزح حتى كأنه استيلوا استفلا على جورت سنة تكالات من قصة يكون زي من قصة تكالات كاو عقمي معواي جنزابة سرح جميرو كسبتناي أقرب متكال سرحتي زحجزنا خلوت إن جوتات ونلو عدي هلو وابدقي هلو كم كله زي قات جراوايون نزن تقعس عندك أنستيو محواي مالت كل محورة محواي سلاز خوون بزقات عمي دكتور تيدروس نزجور هو توجسه نزهاو نزر أيوة كل عينت نحويت دك أنستيو تجراي دقيمنا دقاقيمنا انت مسجلنا يوم ياو زقبقهم طرح زي كونس تخكل العلة تسرحي نمواليو سلازي كبرن موقسن نعقوم نابلنا حزون كالوت تقارو علو دياسبورا تمالي قالسي حزب تقراي بعوت كزازم نايو علم 10 قميت يوم حزون جن اقول لنا اينا نزل لنا أكيد دا زموت عديثات الله سأن مجوي سأن حكمنا سأن مسألة سلزي أنون حزون دقاه في يدلينيو مرأي يدلينيو تاتو هبن أخلتي كونتن سلزي كله زقبقو زي قات قراواي نتسقم نايتقارو ترديو حزون أو قني دك أنستيو تقراي كخون كان بيرو وقداي دك أنستيو نزم الأختي كحل في يزدل بزقات أمزي حبيرنا أنا صايقم تقرأين تقارن كنفتح نخيل في الليل ما دك أنستيو تقرأي كحاوية كلامعة سلام كله ياو حزون تحقاقزنا أبدقي هالو أوشتي هالو كم دكتور تيدروس والو تقارو أبدقس لزلو نزيئته من حزي أحويت دك أنستيو لما عنتي أتي كحاوية دقافك زدلين كل من قدي مورا لاوي نواتا وكل عينة دقاف زدلين مو حزون نتم قالوت أسر كور دكتور تيدروس أدحانم كختلو بزقات أمي صوعيته يقرب يقرني الله